أخذت معركة غادة عون مع شركة مكتف أبعاد مضخمة مع التظاهرات العنيفة اللي رافقتها، وجربت تجير شغلها لمصلحة العهد. مسكرين البيت، بدي اخلع البيت. انحكى عن داتا بتأكد خروج حوالي 9 مليار دولار من البلد، وانربط بينه وبين تهريب الودايع. بالواقع اللي عم بتلاحقه القاضية عون هو الدولارات الورقية اللي شحنتها المصارف لحساباتها بالخارج، وهيدي الدولارات ما إلها علاقة ولا من قريب ولا من بعيد بتهريب الودايع. بس نحكي عن تهريب سيولة النظام المصرفي والودايع لبرات البلد، بيكون المقصود تحويل أموال كانت موجودة بالنظام المصرفي قبل 17 تشرين لمصلحة عدد محدود من النافذين. بتتم هالتحويلات عبر شطب الودايع من سجلات المصارف بالبلد أو من حسابات المصرف عن مصرف لبنان، وتسديدها فعلياً من حسابات المصارف اللبنانية برا من البنوك اللي بتتسمى مصارف المراسلة. استفاد من هالعمليات سياسيين وأصحاب مصارف وكبار مودعين على حساب باقي الناس اللي منعوا من سحب مصرياتهم أو تحويلها لدول تانية. هالأموال المهربة ظهرت من النظام المصرفي اللبناني من دون ما تتطلب أي شحن للعملة الورقية. بالمقابل كان عم بيصير شحن الأموال للخارج لسببين: أولاً تحويلات المودعين من حسابات الدولار الفريش لبرا، بتشحن المصارف هالسيولة لحساباتها بالخارج اللي بتدفع منها التحويلات. هالعمليات متاحة للمستوردين ولجميع المودعين اللي عندهم أسباب موجبة، وهي حالياً الطريقة الوحيدة لتمويل عمليات الاستيراد اللي ما بيدعمها مصرف لبنان. السبب الثاني المضاربة بالسوق السوداء اللي بتتم عبر شراء الدولار من السوق المحلية وشحنه لإيداعه بحسابات المصارف بالخارج. أدت هالممارسات لتدهور كبير بسعر الصرف، بس كمان ما إلها علاقة بمصير أموال المودعين بالنظام المصرفي. يمكن تقدر غادة عون تكشف عمليات مضاربة قام فيها سوسيتي جنرال ومصارف تانية على العملة المحلية عبر شراء الدولار من السوق واعتماد شركة مكتف لشحنه للخارج، بس ما ممكن تقدر توصل لأي نتيجة على مستوى تهريب المصارف الأموال للخارج من خلال داتا مكتف. فإذا ليش عم تلاحق عون سجلات شركة مكتف اللي ما رح تكشف كتير من التفاصيل واللي بيختلط فيها الدولار النقدي بدولارات المودعين الطازة بدولارات المضاربات؟ يمكن القاضية عون ما عندها اطلاع على التفاصيل التقنية، ويمكن الحق مش عليها، بس على التيار اللي عمل من الملاحقة القضائية لملف المضاربات مسرحية استعراضية، وخلط بينه وبين أموال المودعين لأهداف بتخص التيار وما بتخص المودعين. الأمل بده يبلش من مطرح مع غادة عون خرقت. ما عندها حماية إكسترا القاضية غادة عون، بالعكس شفنا شو عم بصير معها. يعني قضاء وقضاء طيب. وقضاء حازم على كل الناس وبدون أي تفرقة. غادة عون لا تتلقى اتصالات من أحد. خلوها تكمل شغلها وثبتوا إنه ما معها حق. جيت أوامر للانتخاب.